اتذكر من كان يغار علي اذا اجيب طاري غيره ويسد التلفون، واني اظل انتظر لان اعرف حيرجع يخابر، وفعلا يرجع يخابر ويتعارك ويرزل، واني بداخلي اقول يا ربي شقد احبه. اتمنى بلحظتها اصيح احبه بعلى صوتي واخلي كل الدنيا تسمع. واتذكر من يخاف يظل باله علي اذا اطلع واتأخر، ويظل يعاتب ويضوج. صح كنا نضوج بس بداخلنا حبنا يكبر. لو من كنا نتعارك على اسم ابننا شو نسميه، كل واحد يختار اسم وما يقبل يتنازل عنه، ونظل نحكي ونضوج من كل عقلنا. باك هو جال الدنيا صدق. والله دنيا غريبة. لا والأحلى من كنا نغفى اثنيننا والخط مفتوح. مرات اسوي نفسي نايم حتى اخليه ينام وانا اسمع انفاسه، واقول هنيال الهوى اللي يدخل بصدره، واظل لحد ما اغفى عليه، وفجأة كل شي يروح، واظل وحدي اتذكر، واطلع المحادثات القديمة اللي بيناتنا اقراها وابتسم. ارجع بيها ذيك الايام من كنا نحكي بيها وهستونا متعرفين. بعدين انتبه على نفسي وتنزل دمعة، احس شي خانقني. اتمنى ترجع ذيك الايام، بس اللي راح ما يرجع.